يا شباب تصدقون وتؤمنون بالله، أقسم بالله العظيم إن البيضة اللي تحتها حمام السلفر هذه إنها بيضة طاووس. الطاووس. أتوقع إن ما أحد سبقني عليها الحركة هذه. إني حضن بيضة طاووس تحت الحمام السلفر. وإن شاء الله إني غير أصورها لكم وهو مفرخ البيضة بإذن الله تعالى. والله يا شباب ما شاء الله تبارك الله.